l'Argentine, c'est la finale. Donc, ماشي غير ماتش مع الأرجنتين، هذه هي النهائي. اللي كيهمنا بصراحة هو أننا نكونوا هنا، والحمد لله حنا هنا. هذا الشيء هو أكبر رضا عندنا، نكونوا حاضرين ونشاركوا في هذا النهائي، نكونوا مع الفريق في ال3 أيام الأخيرة، المؤتمرات الصحفية، تصاور مع الكأس. كنا من آخر جوج فرق في ال tournoi. كنظن هذه رضا كبير عند اللاعبين، حيت هاد اللحظة خاصهم يعيشوها ويستمتعوا بها. الماتش ديما كنقول خاصنا نبقاو على طبيعتنا، ما نزيدوش بزاف وما نغيروش اكثر من اللازم. ما كنحبش نبدلو طرق اللعب او نجربو تدريبات جداد ولا ناس جداد. لا، خاصنا نبقاو على اللي عرفناه وداروه مزيان حتى دابا. الحصة التدريبية كانت قصيرة شوية حيت التعب كاين. اللي مهم دابا هو اللاعبين يكونوا رياضيا وعقليا fresh باش يقدروا يركزوا في الماتش النهائي. خاصنا نكونوا هادئين باش نبقاو صافي الافكار، سواء احنا الطاقم التقني ولا اللاعبين. غادي يكون دور كبير لقدرة اللاعبين باش يعيشوا اللحظات ديالهم ويصبروا في اللحظات الصعيبة، وحنا واثقين الحمد لله. حنا وصلنا لهذا المستوى وما بغيناش نهضروا الفرصة. أكبر فرحة فعلا هي أن اللاعبين مركزين ومهتمين بلعب النهائي. كل ماتش كيدوز كنشوف فيهم تركيز وصبر وأداء جيد. كنحس أن كل شيء داخل في المهمة ديالنا باش نجيبو هاد الكأس للمغرب ديالنا، وغادي نديرو كل شيء باش نحققوه إن شاء الله. Comme si je pense qu'ils sont en mission. On est en mission. On veut ramener cette coupe au Maroc. C'est notre objectif et on va tout faire pour, إن شاء الله.